هل انت بتحاولي ان انت عايزه تكوني مثاليه طول الوقت، عايزه ترضي كل الناس، عايزه ارضي مديري في الشغل، عايزه ارضي جوزي، عايزه ارضي ولادي، عايزه ارضي اهلي؟ لما بتحاولي ان انت تعملي كده وترضي كل الناس بتحسي ان انت زي ما تكوني نسيتي نفسك. من كتر ما بتنسي نفسك الضغط النفسي اللي جواكي بتحسي ان هو عمال يكبر ومش عارفه ان انت تخففي منه خالص. بتحسي ان انت لو ما عملتيش كل حاجه صح الناس كلها هتزعل منك وهتاخد منك موقف. لكن انا هنا وجايه عشان اقولك مش لازم ان انت تكوني مثاليه طول الوقت. اوقات لما انت بتاخدي اوقات لنفسك وبتحسي بالراحه وبتعرفي ان انت تهتمي بنفسك كويس، كل دي حاجات هتساعدك ان انت تتغلبي اكتر على التحديات بتاعتك. لان انا لما اهتم بنفسي وهاخد بالي من نفسي ده هيساعدني ان انا اكون قويه اكتر. لما هكون اقوى اكتر هيساعدني ان انا اقدر ادي الناس اللي حواليا بشكل احسن. لو تحديات الحياه اللي حواليكي كتير وحاسه ان انت غرقانه في المسؤوليات مش عارفه تعملي ايه ومش عارفه تروحي فين وحاسه ان انت بتدوري على المثاليه طول الوقت، انا هنا موجوده علشان اساعدك ان انت ازاي تعرفي تعملي توازن في كل الادوار بتاعت حياتك. اذا كنت بتعاني من الضغط النفسي وان انت دايما بتسعي للمثاليه، حاولي ان انت تفكري جديا انك تلجئي لجلسات العلاج النفسي الاونلاين، وما تنسيش هتلاقي لينك الحجز موجود في البايو.